تنظيم الدولة الإسلامية الذي يعتبر هو في الأصل أحد عواصر أو أحد الإفرازات النهائية لكل التنظيمات الجهادية التي كانت تقاتل في العراق. الولايات المتحدة الأمريكية انصهرت كلها فيما يعرف بدولة العراق الإسلامية، ثم تحولت فيما بعد إلى الدولة الإسلامية في العراق والشام. إذا ما قررنا تنظيم الدولة الإسلامية بالقاعدة نجد أغلب القيادات الأساسية والأمنية التي تحكم مفاصل هذا التنظيم هي تعود في الأصل إلى حزب البعث العراقي. أغلب القيادات الأساسية والأمنية التي تحكم مفاصل هذا التنظيم هي تعود في الأصل إلى حزب البعث العراقي. كان من السهل أيضا اختراقه بشكل مضاد، يعني من قبل تنظيم الدولة الإسلامية تمكن من توظيف بعض القيادات الكبار داخل هذا الجيش، وبالتالي كانوا يمررون له المعلومات، وليس مستبعدا أبدا أنهم ساعدوا في انهيار الجيش العراقي في بعض المناطق.